بسم الله الرحمن الرحيم. نلتقي بكم اليوم. عايزين نتكلم بس بسرعة كده وبطريقة موجزة عن لقاح فيروس كورونا. بس قبل ما نتكلم عن لقاح فيروس كورونا، احنا كنا سبق في فيديو سابق اتكلمنا عن ايه هو الفرق بين المصل واللقاح، لان في لغط كبير قوي بين التعريفين دول. بس احنا كده بصورة موجزة وسريعة هنقول ايه هو المصل وايه هو اللقاح. المصل ده بقى عبارة عن أجسام مضادة أنا بحضرها بره الجسم البشري، بحقن أي حيوان تجارب بالفيروس أو الميكروب المعين ده. بيحصل فيه رد فعل من هذا الحيوان، فبتتولد الأجسام المضادة. بنقوم بعمليات تنقية وترشيح ومعالجة بالتقنيات الحديثة، واحصل على الأجسام المضادة دي بحيث تبقى بصورة آمنة وفعالة ضد هذا الفيروس وهذا المرض. وساعة ما يجي أي إنسان يصاب بأي من هذه الأمراض سواء بكتيرية أو فيروسية، بحقنه بهذا المصل. يعني المصل عبارة عن أجسام مضادة جاهزة بتشتغل على طول ساعة ما يتم حقنها في جسم الإنسان، وتعرضه للمرض، مش كوقاية من المرض، بعكس موضوع اللقاح اللي هو حاليا بنتكلم فيه اللي هو لقاح فيروس كورونا. وطبعا الاسئله اللي كانت وردتني، هل ناخد اللقاح ولا ما ناخدوش؟ انا هاجل الاجابه بتاعت السؤال ده لنهايه الفيديو. هو الفيديو سريع وبسيط، بس نمشي مع بعض كده عشان نفهم القصه ماشيه ازاي. لقاح فيروس كورونا الحالي المتوفر ماشي معايا ده لقاح تمت عليه تجارب منذ فتره تجاوزت عده شهور. صح، طبعا احنا بنحتاج في اللقاحات عشان نقر ونبقى مطمئنين تماما ان هي بتحتاج شهور كثيره وربما سنوات عديده عشان يبقى اللقاح مطروح للاستخدام الامن والفعال. كلمه لقاح يعني ايه؟ لقاح انا بجيب الفيروس مثلا او البكتيريا او اي ميكروب كان، بحاول احقن به الانسان، بس يكون هذا الميكروب في صوره اما مقتول او مضاعف، قوته ضعيفة جدا، فباخده او باخد جزء منه او من الشفرة الجينية بتاعته واحقنها في جسم الانسان. جسم الانسان ربنا مديله حاجة اسمها الجهاز المناعي. الجهاز المناعي ده نعمة كبيرة جدا من نعم ربنا على الانسان، ولان الانسان يوميا وفي كل لحظة وفي كل دقيقة بيتعرض لمشاكل كتيرة جدا، وبيتعرض لميكروبات وحاجات كتيرة جدا ربما تضر بالصحة العامة ليه. ساعة ما بيدخل هذا الميكروب جسم الإنسان، بيقوم الجهاز المناعي بالتعرف عليه واعتباره جسم غريب، فبيكون ضده أجسام مضادة. الأجسام المضادة هذه بتقوم بقتل الفيروس أو الميكروب اللي هو تم حقن الإنسان به. وعلى هذا الأساس بتتكون برضه في أجزاء من الجهاز المناعي أو بعض خلاياه صورة أو شفرة للذاكرة بتبقى موجودة في بعض الخلايا، بحيث لو تم التعرض مرة أخرى لهذا الميكروب بيتم التفاعل معها والتعامل معها بمنتهى الحزم، وبيدافع هذا الجهاز المناعي عن الإنسان بالصورة المطلوبة، ويحميه من تطور المرض وشدته ومضاعفاته. اللقاحات الحالية اللي هي المتوفرة دلوقتي ومتاحة للإعطاء، في لقاحات تم تصنيعها على التكنولوجيا القديمة اللي هي زي التكنولوجيا بتاعت لقاحات شلل الأطفال والتيتانوس وخلافه، اللي هي حقن الفيروس أو الميكروب في صورة ميتة. وفي لقاحات اخرى برضو بعض الشركات اتبعت اسلوب حديث اللي هو اخذ جزء من الشفرة الوراثية اللي بيسموه جزء من الحامض الريبوزي الخاص بتكوين البروتينات داخل الخلايا الفيروسية، ويتم حقن الانسان بيها بحيث تقوم محفزة الجهاز المناعي ويبدأ يشتغل ويطلع اجسام مضادة تبدأ تحارب هذا الفيروس او هذا الميكروب. اللقاح المتاح عندنا دلوقتي هو لقاح من ضمن اللقاحات اللي هي مصنعة بالطرق القديمة اللي هي تم تجربتها، ودي ما بتحتاجش وسائل كتيرة جدا في طريقة حفظها ونقلها، والنتائج بتاعتها آمنة وفعالة، وتم تجربتها في العديد من البلدان العربية والبلدان الأوروبية.
اللقاح له بعض الاثار الجانبيه زي ما بنسمع على اولادنا برضه لما بياخدوا اي لقاح او اي تطعيمات، بيبقى في بعض الاعراض الجانبيه الخفيفه اللي تم رصدها الفتره اللي فاتت دي، زي ارتفاع طفيف في درجه الحراره، تكسير في الجسم، اعراض خفيفه لاعراض الانفلونزا والبرد العادي. انما ما في لحد هذه اللحظه لم يثبت ظهور اي اثار جانبيه خطيره من جراء اعطاء هذه اللقاحات اللي احنا الواجب نبقى بصدد تعميمها واعطائها للناس. المقصود من اللقاحات دي ان انا بدي الناس مناعه ضد هذه الامراض، او لو اتكلمنا بصفه خاصه عن فيروس كورونا فبنعطي للناس المناعه والحصانه ضد هذا الفيروس، بحيث ما يبقى يتعرض ليه بيبقى في قدامه طريق من 2 أو 3، اللي هو اولا بيحاول بقدر الامكان تعاطي هذا اللقاح بيقلل من حده انتشار المرض بين الناس، ولو انتشر المرض فبينتشر بصوره ضعيفه او صوره متوسطه يسهل على الإنسان في أي ظروف صحية إنه يتحملها وتعدي أموره على خير. يعني بيمنع تطور الحالات من الحالة اللي هي البسيطة للحالة المتوسطة أو الحالة شديدة الخطورة والحرجة. دي من ضمن الميزات اللي بيعملها اللقاح. احنا طبعا لو خدنا اللقاح طيب معنى كده ان خلاص هنتنازل او ننسى الاجراءات الاحترازيه؟ لا طبعا. واحد يقول لا طب امال اللقاح فايدته ايه؟ احنا ما نقدرش في الوقت الحالي ان احنا نبعد او نتناسى الاجراءات الاحترازيه، لان عشان نتكلم على ان خلاص بقينا البيئه كلها امنه والبيئه كلها جاهزه للتعامل مناعيا مع هذا الفيروس، لابد يتم تطعيم لا يقل عن 70% من سكان الارض او 70% من سكان القطر او البلد اللي احنا بنتكلم فيه. فطبعا دي بتاخد وقت على ما يتم التعميم ده، وعلى ان يتم هذا التعميم والوصول لاكثر من 70% تطعيم للناس لابد ان نلتزم بمثلث الوقايه من فيروس كورونا. واحنا سبق وعملنا لقاء برضو عن موضوع مثلث الوقايه ده والطرق الاحترازيه وازاي نحمي اولادنا ونحمي نفسنا سواء في المدارس او في المصالح الحكوميه، موجود على القناه بتاعتنا. مثلث الوقايه بنختصره في 3 اضلع او 3 خطوات. الضلع الاولاني والاساسي اللي هو ارتداء الكمام، والضلع الثاني اللي هو الحفاظ على مسافه 1 متر على الاقل بيننا وبين الاخرين، والامر الثالث اللي هو تكرار غسيل الايدي بالماء والصابون او فركها بالكحول الايثيلي اللي هو تركيزه ما يقلش عن 70%. يبقى اذا الاجراءات الاحترازيه هتستمر الى حين يتم تطعيم غالبيه الشعب. طيب ايه الخطه بتاعت التطعيم على مستوى العالم وعلى مستوى الدول المختلفه؟ نقدر نقول ان في شبه اتفاق على ان طبعا لابد يبتدي التطعيم بتطعيم الناس اللي هي معرضه اساسا للتعامل مع هذا المرض او هذه الاصابات، اللي هي الاطقم الطبيه على اختلاف درجاتها وتنوعها الوظيفي. بعد الأطقم الطبية طبعا في عندنا الناس كبار السن، أصحاب الأمراض المزمنة اللي هي الأمراض الحرجة زي أمراض القلب والفشل الكلوي والغسيل الكلوي وأمراض الكبد وأمراض العلاج الكيماوي وأمراض القلب والأوعية الدموية. كل الناس اللي هي بتبقى معرضة أو بنسميها مجموعة الهاي ريسك جروب. بعد كده برضو اعتقد ان هيبقى فيه برضو اولويه لتطعيم الناس القائمين على حفظ الامن والقوات الامنيه والقوات العسكريه، وبعد كده يبدا التعميم على كل الجهات اللي هي بتتعامل مباشره مع الجمهور ويبقوا عرضه لاي اصابات. طريقه اعطاء اللقاح اللي هو متوفر حاليا عبارة عن جرعتين بيتاخدوا في العضلة بتاع الكتف، بين الجرعة الأولى والجرعة الثانية فترة لا تقل عن 3 أسابيع، وما نقدرش نقول إن بدأ ياخد المناعة الشخص اللي تم تطعيمه بهذا اللقاح إلا بعد انتهاء الجرعة الثانية. في ناس هتتكلم عن مدة المناعة، ولحد هذه اللحظة الكلام كله في خلال ان هي بتبقى تعمل على زيادة المناعة وحفظ الانسان لمدة لا تقل عن 3 شهور. انما هو زي ما اتكلمنا في بداية اللقاء ان هي القصة كلها ان انا برضو وجود هذا اللقاح داخل جسم الانسان او الانسان اللي تم تطعيمه بهذا اللقاح بيبقى جسمه جاهز على انه بيمنع تطور حدة المرض او تطور حدة الاصابات.
بالطبع طبعا احنا بنتمنى ان اللقاح يتم توفيره، ونشكر الحكومة عموما على انها بدأت من ضمن الدول الاولى في افريقيا والاولى في الدول العربيه والدول الاوروبيه، وفرت هذا اللقاح وهيبدا التطعيم بتاعه زي ما اتفقنا عن طريق خطه هتحطها الدوله، وهتكون متوافقه مع الخطه والسياسه العالميه لمنظمه الصحه العالميه. اللي بنهدفه كله ان الناس متخوفه من تعاطي هذا اللقاح. لا، احنا بنقول نبص حوالينا كده نشوف ايه اللي حصل لنا على مدار العام اللي فات من تدهور في الحاله الاقتصاديه والتوتر الكبير في الحاله الاجتماعيه، وكلنا عايشين على شد عصبي وقلقانين ومتوترين، وفي مشاكل كتيره جدا حصلت واحنا عانينا منها. فنتمنى ان يكون فيه الخلاص وفيه الوقاية والمساعدة من ان احنا نتعاطى هذا اللقاح. فاللقاح آمن يا جماعة، دي الإجابة اللي أنا كنت حبيت أقولها لكم. اللقاح آمن وفعال، ولم يثبت حتى هذه اللحظة انه عمل أي مشاكل أو آثار جانبية خطيرة تمنع ان احنا نستخدمه أو نتخوف منه. فأنا بنصح نفسي وبنصح الناس كلها ان ساعة ما تيجي اللحظة أو تيجي الفرصة ان احنا نتناول هذا اللقاح ما نترددش وناخده، لانه هو لحد هذه اللحظه امن. وما ننكرش طبعا ان الحاجات دي او الاشياء اللي مثل هذه اللقاحات كانت بتحتاج فتره طويله جدا، انما هو نظرا للتطور الخطير اللي حاصل في معدلات الانتشار وزياده معدلات الوفاه على مستوى العالم، فتم تقنينه وتقنين تعاطيه تحت بند الاميرجنسي يوز اللي هو استخدامات الطوارئ. انما لسه قدامه فتره على ما يتم اقراره كانه علاج فعال وامن مدى الحياه، علاج فعال وامن مدى الحياه. وطبعا العلماء مستمرين في تطوير هذه اللقاحات، وان شاء الله رب العالمين نتمنى لكل الناس السلامه والصحه، ونتمنى ان شاء الله ان ربنا يعين الجميع على ان احنا نجتاز هذه الازمه ونرجع لحياتنا الطبيعيه. شكرا جزيلا لحسن استماعكم، والى لقاء قريب ان شاء الله.